ديواننا السجال طال والمقام طال علينا، واحنا نروح ونرد، ترى مهما تكون احنا اخوان وشاربين من ماي واحد، الما شارب من دجله شارب من الفرات، مو صدقني انغر عليك وتنغر علي وافزع لك وتفزع لي، مهما اكو حياة ومهما اكو بعد مستمر، مو ما ممكن انه اجنبي منك. احنا زعلانين على زعل الدكتور، قولوا قولوا. احنا عندنا مرة نحسبها تفرعت مو بالحادث وما حد طيب خاطر. احنا ديتنا صارت double 60، مو وعلى تفرعة المرة وحدها اخذ منكم 25، عرفت؟ هسه ذن ال60 ضالات على حطتهن، وال25 هذني انا اريد مو احسبها غرامة، لا، احسبها بالنسبة لها هاي شنهي؟ حشم. الحشم على اليمن على تفريعه المراة ما حد التفت عليها، وعندنا المراة تدري شبه المقدسة. ظلت انا بالنسبة لي امون على الدكتور وامون على اولاده وامون على عمامي، ها اقول بالنسبة لها هاي 5 للحشد، 5 لقائد عمليات، و5 للجاويد وشركاننا بالعطوه، عرفت؟ صفر صار 15، و5 لجاويد تكريت، ترى هن شوي على كيفكم، و5 لجاويد تكريت، ايش كثر صار؟ صار 20، ايش كثر ظلن؟ 5 ظلن 65، مو؟ نعم. شيخ احنا من ذاك الصوب. انا خليني اقول لك ورا المي، ورا ابو ياسر، ورا المي هم نحسب. توكل لك، خليه يدرج الشيخ. من ذاك الصوب، من لا حد هذا يسبق له. الصوب ما راح نعمر. انا شملت العرب كلها، اشوفها شحالاتها كلها شملتها، حتى القاعدين بصفها. وانا بالنسبة مو هم عندي ربع عندي طيح لهم. وراك وراك. انا عندي ربع سرايا السلام عمي. ونعم. وهالواقفين وراي هم ها مثل العسكر، زين؟ فهاي طيح لهم 5 ملايين. ملايين، هم وقائد محمود العيبي. ايش كثر ظلن؟ 60، ظلن 60. بعد انا بالنسبة لي اترجى. نعم. اترجى رجا، ها رجا رجا، اترجى الدكتور اقول له اذا بيك مجال، وهاي الوادي ترى صدقني الله وكيلك ما تقيم بمال. صح. وانت هسه لو يحطون لك كنوز الدنيا كلها ماكو مال ذيك الفراعنة، ها، وتحطها بكفه وتحط وليدك بكفه، والله العظيم هذا الحكي ما يصير. انا اريدك تعاين على هاي الوجوه الكريمة اليوم. بالمناسبة انا ما شفت من هاي المحافظة الا الطيب والمعروف والكرم والاباء والنفسية الطيبة، وناس مفاوضين كلش حلوين امانه الله ورسوله، يعرفون السواني ويعرفون طريقه الحديث وما يقتلون المقابل، وانا خاف غثيتهم. لا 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 ما شو كأنك راضي؟ فانا والله انا مثل القطار، انا قلت والله مثل القطار ما اوقف الا بالمحطه. ان شاء الله. الحال انا اناشد من خلالكم، اناشد الدكتور، اقول له دكتور احنا نمشي ونطلع له، وانت تظل الصبح صباح الخير مساك الخير، فانت عينك عليهم، اريدك من جيبك وتكرم هاي الوقت. انت كرمتهم 25. لا بعد. انا 25. كرم الشيخ هذا اللي كرمتهم، بعد انت بكيفك. دكتور نجيب. انت بكيفك. نريد مال دكتور، لا لا لحظة لحظة شيخ. احسنت ابو ياسر. شيخ اتكلم وياك. وين اقدر لك انا واتكلم وياك؟